السكة الحديد هيتم تطبيق ازاي الجداول او التشغيل بحيث ان احنا يعني نطبق القرارات الصادرة اليوم فيما يتعلق بالسابعة مساء. ان شاء الله يا فندم من باكر ان شاء الله في جدول تشغيل جديد هيتعمل على جميع خطوط السكة الحديد للالتزام بقرار دولة رئيس مجلس الوزراء اللي هو انتهاء النقل الجماعي الساعة 7 مساء حتى الساعة 6 صباح اليوم التالي. الساعة 7 هل في اي قطار هيكون في اي مكان في اي محطة في اي طريق؟ يعني ممكن قطر يتحرك من مكان يوصل بعد 7، هل ده مسموح ولا احنا عاملين جدول مفيش حاجة بعد الساعة 7؟ لا يا فندم ان شاء الله في جدول تشغيل هيبقى انتهاء التشغيل على جميع الخطوط الساعة 7 مساء ان شاء الله. لا يا بحيث فندم حضرتك انا مع سعادتك حضرتك يعني في بعض القطارات هيتعدل مواعيدها وهيتعدل محطات الانتهائيه بتاعتها بحيث يبقى الله نهايه التشغيل الساعه 7 مساء. انا دلوقتي يا فندم جاي من اسوان او جاي من الاقصر او من سوهاج، القطر بيطلع الساعه مش عارف كام بيوصل لي الساعه 8 9 10 بالليل، مفيش حاجه اسمها حاجه هتيجي بعد 7 في اي محطه او تصل لاي محطه بعد 7 على مستوى الجمهوريه. ان شاء الله يا فندم احنا عدلنا جداول التشغيل زي ما نقول لسيادتك عشان يتواكب مع قرار اللي هو المواطن النهارده او اللي هيركب انا عايز يبقى عارف الخريطه قدامه بكره ازاي، اللي عايز يتحرك النهارده عشان ياخد القطر. النهارده يا فندم احنا ماشيين بالجدول القديم بحيث ان احنا القرار هيتطبق من بكره الساعه 7 مساء. بدايه التشغيل بتاعنا ان شاء الله هيبقى من باكر ان شاء الله بجدول تشغيل جديد هنعلنه لكافه الجمهور في جميع المحطات وجميع وسائل الاعلام. طيب الامر دلوقتي وانا بنتكلم في تعديل كم خط؟ كل الخطوط الرئيسيه يا فندم وهي المشكله كلها عندنا هتبقى متمثله في خط اسوان، لان طبعا عدد زمن الرحله من القاهره لاسوان بيبقى اكتر من 12 ساعه. فبنخش في يوم جديد. احنا ان شاء الله فيه قطر هيبقى مباشر اول ايامه الساعه 6:30 صباحا من محطه اسوان هيستمر لمحطه القاهره يوصل حوالي الساعه 6:15 مساء. طيب 6:15 يلحق الناس؟ لا تاني يلحق الناس ينزلوا وياخدوا عربيات ويتحركوا قبل الساعه 7 ان شاء الله. هيبقى في قدامنا ساعه، يعني في ساعه ده طبعا ده هيبقى في وسط القاهره ان شاء الله رب العالمين. هيبقى قبل حظر التجوال بساعه ان شاء الله. طيب نفس الموضوع في المقابل هيبقى في قطر برضه من القاهره الساعه 6:30 صباحا ان شاء الله هيوصل اسوان حوالي الساعه 6:15 في مساء نفس اليوم. دي مواعيد جديده؟ دي خدمه جديده وخدمه سريعه عشان طبعا تخدم محافظه اسوان، وفيها هيبقى برضه في قطر مباشر الاقصر حوالي الساعه 7:15. احنا بنجهز دلوقتي جدول التشغيل وهيتعرض على معالي الوزير صباحا ويتعلن بعد كده لجميع المحطات وجميع الركاب ووسائل الاعلام.